كاينين هاد الطبيصلات جابتهم بيم، كاين هاد النوع اللي صغير، وكاين هذا اللي الشكل ديالو طويل، وكاين شكل اخر كبير. بالنسبة لهاد الطويل كيتباع الواحد ب 17 درهم، وهذاك الصغير كيتباع ب 13 درهم، وهذا الحجم ديالو كبير كيتباع 18 درهم. كاينين هاد les boîtes، كاين هادو جوج وكاينين هادو 4. هادو اللي 4 ب 70 درهم، وهادوك اللي جوج ب 40 درهم. ما شفتو هنا كتستعملوا العدس، les pâtes. ولقيت لكم هاد الكوكوط حتى هي صنع ديال بيم. déjà سولت l'employé اللي كاين تما، قال لي الصنع ديال بيم، كتدخل غير المغرب. الثمن ديالها 200 درهم.